البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم هاد la vidéo في احوال جديده. كما وعدتكم البنات، غادي نبقى نشارك معكم هكا الروتينات الصباحيه. غادي نشارك معكم اليوم واحد الروتين، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. اول حاجه، كما كنقول لكم ديما في la vidéoات ديالي، كناخذ ليا اختي الفطور ديالي ديال الصباح اللي يكون فطور صحي، وكناخذ واحد ربع ساعة البنات نتفرج فيها وندير فيها هكا شي حاجة اللي نستافد منها. صافي، وكندخل من بعد الكوزينه. راه عارفه تابعني تماره، خصوصا في الصباح كيكون عندي الصباح اغلبية مشارجي، كنقي لي ما منقيش، كندوز كندير الغدا، عندي الخبز ما عنديش نعجنو. المهم هكا كيكون النهار ديالي ديال الصباح. صافي البنات، هنا راه من بعد ما درت الفطور راني déjà خرجت البنات، درت sport ورجعت عاد درت هكا الفطور ديالي. الا بغيتو نشارك معكم داك الفيديو ديال sport وهذا، خليوه ليا في التعاليق نشاركو معكم، علاش لا. ودزت هنا باش نصاوب ليا هكا غديوه للوليدات. راكم عارفين الوليدات كيجيو من 12 من المدرسه، خاصك نلقاكم الغدا وجدتو. داكشي علاش كنخرج كندير واحد ساعة ديال la marche وكنجي كنيشان كنفطر وكندخل الكوزينه. اول حاجة درتها انا اليوم، دايرة في ال programme انني غادي ندير اليوم هكا الكرعين، صافي، ومع شي شليضه هكا. صافي، وعندي خاصني نعجن، داكشي علاش ندوز باش غادي نوجد هكا الكرعين وغادي نشارك معكم الطريقة ديالي البنات في الكرعين. هنا خديت الكرعين، درت البصله، درت التحميره، الملحه، القزبر والمعدنوس، شوية ديال السكينجبير، شوية ديال الخرقوم وشوية ديال البزار. صافي، وزويته بلديه، وهكا شحرت كما كتشوفوا الكرعين. انا ديما عزيز عليا نشحر الحاجه، ما عرفتش علاش كتعجبني ديك البصله انني نشحرها. وغادي نضيف البنات الحمص اللي déjà مرقده في الماء ليلة قبل. هنا واحد الزلافه ديال الحماص اللي رقدتها وغسلتها. صافي، وغادي ندوز باش غادي نمرق بالماء سخون. انا كنمرق البنات الكرعين بالماء سخون باش يطيبوا لكم هكا، حتى كانوا الكرعين شادين الطياب شوية باش دغيا. غادي نسد البنات الكوكوط ونخليهم يطيبوا على خاطرهم. وهنايا قبل ما ندير البنات الكرعين، اول حاجة عجنت وخليت الخبز ديالي يخمر باش غير نسد الكوكوط ونغسل هكا نطرف المينات، تكون العجينة راه خمرات لي، وندوز باش نطيبها. انا البنات ما كنبغيش نشارك معكم هكا التفاصيل ديال العجينة وديال التكراس وداكشي، ما كنبغيش. كنبغي هكا ندير لكم لقطات فيديو خفيف باش ما يجيكمش البنات طويل بزاف، وفي نفس الوقت تستافدوا منه وتشوفوا هكا الروتينات الصباحية وتاخدي فكرة للغداء ولا تاخدي اي حاجة البنات عجبتك في la vidéo. الخبيزات ديالي من بعد ما طابو كيجيو على هذا الشكل، كيجيو محمرين. ما درت ليهم البنات لا سكر لا والو، غير الدقيق ال complet بوحدو، وكيجيو صحيين في نفس الوقت. وهنايا الكرعين ديالي من بعد ما طابو كيجيو على هذا الشكل، كيجيو معلكين. قبل البنات ما نطفي عليهم درت لهم هكا شوية ديال الزبيب في الاخر. صافي، وجاو هكا معسلين وجاو شهوة منهم. وكتكون هذه هي الطريقة ديالي في الكرعين، وهذه هي الغديوه ديالي ديال اليوم. اللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال. وكما قلت لكم انا راه منين طيبت الخبز غير في المونتاج حطيت لكم الخبز حتى الغدا باش هكا ما نتلفش وصافي. اما راه منين طيبت الخبز درت حدايا هكا كوكيز للوليدات ال goûter ديال المدرسه. اللهم نديروا لهم هكا حويجات ديال الدار، مرة كوكيز، مرة galette، مرة كاب كيك، كل مرة نديروا لهم هكا حويجات اللي يستافدوا منهم وليداتنا، وحتى حنا تكوني انت اقتصادية في الجيب ديالك اختي، علاش لا. يعني راه ملي كديري ليهم هكا مرة في 15 يوم الكوكيز، راه تبارك الله راه كيديو، راه ديري لهم 4 د الحبات للمدرسه، راه تبارك الله غادي تشوفوا واحد الكمية ما شاء الله اللي خرج ليا بهاد المقادير. هنايا البنات المقادير عندي 4 ديال الزبدة الحيوانية انا باش خدمت، بغيتو تخدموا بمارغرين كل واحد كيبقى ليه اختيار. انا درت هنايا كاس ديال السكر، نص كاس ديال السكر البني مع نص كاس ديال السكر سنيده، حيت ما بقاش ليا البنات السكر البني، وخلطت ما بين السكر البني وسكر سنيده. نتوما عندكم سكر البني كامل ديروه، عندكم سكر سنيده كامل ديروه. كنخدم ديك الزبدة مزيانه البنات مع سنيده حتى كتولي لينا على شكل ال pommade، وكنزيد ليها كاس ديال الزيت ديال العنبه، كاس الا ربع البنات، وكنزيد ليها جوج بيضات وواحد la vanille وشوية ديال الملحه. صافي، وكنخلط المكونات مزيان كما واضح لكم في la vidéo. وكنزيد البنات الدقيق على حسب الخليط. انا ما عبرتش لكم هنا الكمية ديال الدقيق، ولكن البنات على حسب الخليط تيتجمع لينا كتكون على شكل ديال الحلوة. العجينة ديال الحلوة ما كتكونش البنات مرخوفه بزاف وما كتكونش قاصحة. صافي وواحد الخماره البنات من فئة 8 غرام، وكنخلط انا هنايا البنات عفوا درت خمارة وربع ونص تقريبا ديال الحلوة. صافي وكنخلط مزيان، كتشوفوا الخليط ديال الكوكيز كي كيكون على هذا الشكل البنات. وهنا كنزيد ليه les pépites chocolat. بالنسبة les pépites chocolat انا خديت هاد النوعية، كناخذ هاد ال paquet كتدي لك هذا ال noir، صراحة زوين وتا ما كيذوبش لكم البنات في الفران. هذا هو ديال les cookies، انا راه شاركت معكم هكا l'emballage. صافي وكنطلق الكوكي عفوا كنطلق العجين ديالي ما بين جوج ديال البلاستيكات، وكنقطعوه هكا بالقطعه تكون دائريه، ولكم الاختيار قطعوه باش ما عجبكم، وتقدروا هكا تكوروه غير بيديكم، لكم الاختيار. انا كنقطعوه هكا باش يجينا واحد القياس ودغيا كيوجد لكم. راه ما جات هنا فين طيب ليا الكرعين حتى كانوا البنات، راه صوبت الكوكيز حتى في الفران، راه ما كيشدش لكم واحد الوقت اللي هو كبير. انا خديت واحد الطاوه فرشت لها papier cuisson على هذا الشكل باش غير ما يلصقش لكم، وصافي لكم الاختيار. انا كنخلي لكم الاختيار، انا اللي عندي في الدار كنديرو واللي بالموجود كنخدم، يعني كل وحده راه ماشي تشوفي في la vidéo انا خدمت بهذه غتعكزي على واحد الحاجة ما تخدميش بها، بالعكس اختي اللي عندك في دارك خدمي به. المهم هو ما تعكزيش ديري الحاجة، متوفر عندك les pépites chocolat ديريهم، ما متوفرش عندك استغني عليهم، المهم خدمي باللي عندك. صافي البنات، وهنايا راه كنستمر حتى نكمل الكمية اللي عندي كاملة على هذا الشكل، وخليكم معايا في الاخير تشوفوا الكوكيز ديالي كي جا. راه كي جا غزال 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 وما كيشبعوش منه الوليدات، وهكا حويجه صوبتيها لهم في الدار من الاحسن، حسن لهم البنات ما تشروها لهم في الزنقة. انا كنتفادى هكا الحويجات ديال الزنقة، واخا الوليدات هكا مرة كيبغيو راه ما غاديش نحرموهم، ولكن هكا مرة يكون عندك الوقيته نصوب اختي الولدي، نصوب ليه هكا ميني حريشات، نصوب ليه les mini cakes، نصوب ليه هكا الكوكيز، كل مرة وشنو نصوب ليه. وصافي هادشي اللي كاين البنات، ونتمنى la vidéo ديال اليوم من الاعجاب ديالكم، ونبقى هكا حتى نسالي الكمية ديالي كاملة، وخليكم معايا في la vidéo حتى الاخير باش تشوفوا الكوكيز ديالي كي جا. من بعد ما ساليت الكمية ديال الكوكيز اللي عندي غادي ندخلو للفران اللي déjà شاعله البنات، غادي نشعل عليه العافية من الفوق والتحت لدرجة 180 درجه. انا هنايا حمرته شوية، ولكن راه جا هو هذاك في التحمر، غير كيبان لكم مع الفلاش ديال التليفون راه حمر بزاف، ولكن راه جا هو هذاك في التحمر وجا مقرمش، جا روعه روعه البنات. نتمنى تجربوه، راه تبارك الله راه خرج لي واحد الكمية اللي لا باس بها، راه غادي يبان لكم هكا التبصير. واللهم اديمها يا ربي نعمه واحفظها من الزوال. وهنا كنكون ساليت la vidéo ديال اليوم، الى اللقاء الى فيديو جاي ان شاء الله.